وخذيت الخارج ب 129. 129 الخارج تاعنا local قد دار؟ 150 الف. برك. برك. نت كرياتيفيتي للإنتاج الإعلامي تقدم. السلعة الكوري نتاعنا هذه سلعه عرب، هذه سلعه عرب خدمنا française. الله يبارك. هاي السلعة وين؟ سلعه بلادنا. الله يبارك ان شاء الله. هذه ب 220. ما شاء الله. هذا faux filet هذا يا يما. حاليا وين حاليا؟ والله شد عليك نعطيك. شهر رمضان السوم مليحة، السوم معقولة، الناس كلها فرحانة. الله يبارك. السوم مليحة، اللحم مليح. واش عندكم مثلا انواع؟ عندنا اللحم بقري نص سومة 180 ألف. بركة. الجزائر محلي عندنا 210، عندنا اللحم مرحي ب 200 ألف، عندنا اللحم مليح هاو. الله يبارك. لحم الجزائر. خير كبير. الناس الكل تاكل اخويا ومرحبا بالناس الكل. الله ربي يبارك فيك يا اخويا، ما كاين اقبال تحس تاع اه كاين المواطنين. اقبال كبير، هاك تشوف، الله الله يبارك. يبارك. السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي، صحة رمضانكم ربي ان شاء الله. انا نخدم في la grenouillère نبيع قرون داخل، انا جبت لكم بقرة اليوم تاع البحر. الله يبارك. ريحتها ب 130 الف، 140، 130، السومات ما بين 140، 130 نبيعوا فيها. هاي لحم frais تاع رمضان normal، طيب بها فورما، دير بها جاري. وهي يعني فيها شوك وما ما فيهاش؟ فيهاش شوك خلاص، حاجة شوك والو. والو. كانش الشوك، ها برسال. وهذه بمناسبة وش هذه؟ ها دخل شهر رمضان، ها 130 في الهبره، ها در بورما كيما تحب انت، ها درما four مشوي ها. الله بها بدمها، ربي يبارك. ها لا شوك لا والو، اللحم هبره ساك، ها مرحبا بكم. ربي يعافيك. واحنا في سوق الحطابه هنا، meilleure سوق البلاصة هذه، هاي البلاصة هذه، هاي meilleure بلاصة هذه اللي تقضيو منها. الله يبارك. فيها سومه بلا. راكم شرفتونا عنابة. شرفتونا، مرحبا بكم. الجزائر كان هاي. صحة رمضان، الجزائر كان صحة رمضان، المسلمين كل. ربي يعيشك. صحة رمضان بصفة الغزة.